البيتزا واجدة. نسيت روحي شوية، هي normalement 8 دقائق، أنا فاتو 10 دقائق، mais راهي هنا ما شاء الله. تشهي quatre fromages كيما نحبها، طايبة من التحت bien، ماهيش محروقة vraiment vraiment، mais راهي شوف راهي bien من التحت، ماهيش vraiment محروقة. donc بصحتي بصحتكم معايا، شكرا. كي نطيب الاخرين نزيد نوري لكم.